أنشر رصيدي مهما كان الثمن. أنعي لكم يا أصدقائي اللغة القديمة، أنعي لكم يا أصدقائي اللغة القديمة والكتب القديمة، أنعي لكم، أنعي لكم كلامنا المثقوب كالأحذية القديمة ومفردات العهر والهجاء والشتيمة، أنعي لكم، أنعي لكم نهاية الفكر الذي قاد إلى الهزيمة. مالحة في فمنا القصائد، مالحة ضفائر النساء، والليل والأستار والمقاعد، مالحة أمامنا الأشياء. يا وطني الحزين، حولتني بلحظة من شاعر يكتب شعر الحب والحنين إلى شاعر يكتب بالسكين. لأن ما نحسه أكبر من أوراقنا، لا بد أن نخجل من أشعارنا. إذا خسرنا الحرب لا غرابة، إذا خسرنا الحرب لا غرابة، لأننا ندخلها بكل ما يملكه الشرقي من مواهب الخطابة، بالعنتريات التي ما قتلت ذبابة، لأننا ندخلها بمنطق الطبلة والربابة. السر في مأساتنا، صراخنا أضخم من أصواتنا، وسيفنا أطول من قاماتنا، جلودنا ميتة الإحساس، أرواحنا تشكو من الإفلاس، أيامنا تدور بين الزار والشطرنج والنعاس. هل نحن خير أمة قد أخرجت للناس؟ يا أيها الأطفال من المحيط إلى الخليج، أنتم سنابل الآمال، وأنتم الجيل الذي سيكسر الأغلال ويقتل الأفيون في رؤوسنا ويقتل الخيال. يا أيها الأطفال، لا تقرأوا أخبارنا، لا تقبلوا أفكارنا، لا تقتفوا آثارنا، فنحن جيل القيء والزهري والسعال، ونحن جيل الدجل والرقص على الحبال. يا أيها الأطفال، يا مطر الربيع، يا سنابل الآمال، أنتم بذور الخصب في حياتنا العقيمة، أنتم
بذور الخصب في حياتنا العقيمة، وأنتم الجيل الذي سيهزم الهزيمة.